شباب بعد اذنك هذول حيل ببعض حيل ببعض شباب اللي بحب الله يرجع الزين كلهم قرايبين طلع يا اولاد طلع ورا الملعب يا شباب البيت يا شباب الملعب ان شاء الله يرجع ورا يا شباب تعالوا ورا ورا كشف من فوق ايدك زدتوا ولا بعيد لا بعيد وكل الله وكل الله شوي شيخ هذا شيخ الشارع الولد الشيخ هاتوا بار خالد عطيه خالد يا الحجره يا موسى اصحابها وينك؟ يسحبوها شباب ارجعوا من فوق يا شباب الله اكبر لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله الله يا شباب الله اكبر موسى جوك بعد هذا خليك بعد علي راسه لفوق خليك بعلي راسه لفوق يا شباب من هنا يا شباب يا شباب ليش عم تصيحوا؟ واحد الله خلص يا شباب اللي يحب الله يوحد الله لا اله الا الله كان بين الطرفين يا شباب شوي لا حدا يشد يا شباب شوي يا شباب والله شاف صلينا على النبي صلينا على النبي صلى شوي شيل العامود ما يطلع العامود من جواته اجره تحت العامود موسى اجره تحت العامود شيل العامود لا تقع الحجره هاي جويدك شيلها هاي يا شباب يا شباب يقدر يشيل شوي يا شباب ان شاء الله من هنا ارجع شيلها بس شوي يا شباب عليه اهو شوي من عندك عشان ما تمشي ارجع صلي على النبي من هنا ما يطلع يا شيخ تعال شيخ لا يا شيخ شيلوا هاي الارميد شيلوا من هون هاي لا تقع هاي لا تخافوا يا رب بس صلى على النبي بس ادعوا للولد يا شباب العمود اللهم صل على النبي اللهم صل على حبيبنا محمد
وين القسمة؟ القسمة وين؟ بس قسمة العمود انكش العمود من ورا. انكش العمود من ورا. رجل تحت العمود اعطينا القسمة. اعطيني لا شاهد يشتغل. واحد يشتغل. واحد موسى بيدك من ورا من ورا. اسند للشيخ اسند صغير اسند صغير. عيفوه لحاله يشتغل. عملك شيخ. عيفوه. عملك. بس عملك شو ايش عملك؟ عملك بس رجعوا له عملك شيخ عملك. رجع يا خيوط. بس رجعوا له ورا شوي. مية يا شباب بس طمعت مية الواحد بس والله تفاري غسل وجهه غسل وجهه غسل وجهه بس واحد يمسح له حزبه ماسح يا رب الله اكبر الله اكبر ناس ارفع ارفعها اسحبها من هنا انت موسى شوي شوي ها شوي اسحبها ارفعوها واحد مسوي 10 موسى على مالك ايه شوي يا ابو شوي يا رب صلى على النبي الله اكبر يلا معلش خلاص خلص اجراء الثانيه ثواني بس التعويض يرحم النبي شباب بس وين المي؟ جندال السوداء هذا بس على قد ندي لك اياها مي لا اعطينا مي فيها تراب ابن عمي شيل اجراكم نظف ابن عمي شيل اجراك بس شوي يا ابن عمي والله ما عم هذا الحارس بس واحد بس ثواني شيل الحجره موسى شيل الحجره هاي شيلها يا شباب والله بس عدوا شوي وصلوا على النبي ايوه شيلوا من ورا شوي يا شباب شوي ما بده لا الصفرة درجة الدرجة على اجرى يا شباب الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من
المقربون它的照相，它网络上面一开始传的是安暖这一块，有点不太舒服。Ja, Mip, dan zien we meteen nog eens in Hollywood, hè. Had ze dat nog eens gedaan? Maar kijk toch. Gewoon ja, wat gebeurt er? Harry, hou dich dan mooi. Oh, hoor, jij. Niet vloeken voor de kinderbieren. Dat hebben ze toch 100 keer. Ja, dat is dat even de taak gevallen dan. Wat? Ach, zie hem. Jammer. Oh. Kijk hem. Gewoon ja. Ja, dat is lekker. Deze ben je doen. Dat is een holiday. Maar joh. Oh, ja. Oh, wat, ze moet de politie bellen. Ja, maar. Zeg je, dat is eigenlijk een bekelday. Dat heb je goed mee.